لي واحد شوية ديال الوقت. كما تعرفوا ان هذه المسالة خصها شوية ديال الوقت. المسالة الثالثة، هذه القضية اللي قلتو بينكم وبين السيد العامل، انا غادي نشوف ان شاء الله الاسبوع المقبل ان شاء الله ونتذاكر معاه ان شاء الله باش نشوفوا ان شاء الله شي حلول لهذه المسائل اللي بينكم وبينه. المسألة الرابعة، يعني تنحيي الجمعية ديالكم لأنها جمعية مستقلة وعندها يعني منظمة، وماشي جمعية ديال العنف، وماشي جمعية يعني تتركب على الظهور ديال عباد الله باش توصل يعني المسائل السياسية، لأن اللي بغى المسائل السياسية خاصو يخرج يدير حزب ولا يدير. الحمد لله انتم تدافعوا على مسائل اجتماعية مشروعة، وهذا من حقكم، وحنا غادي يعني نديروا ان شاء الله ما نبخلوش عليكم ان شاء الله، ونديروا الواجب ديالنا تجاه هذه القضية ان شاء الله، وغادي يكون خير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية نضالية.